السلام عليكم المتبعين، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ اش كتعاودوا؟ مزيان الامور؟ هانيه هانيه الامور. فيديو جديد ونهار جديد اخوتي. كيف كتشوفوا جينا طلعنا عند الوالدة بكري ان شاء الله. الوالدة دايرة واحد الصدقة غتفرقها للجوامع، ما دايرهش صدقه للجوامع، غتفرقها للجوامع والشانطيات والدراري صغار غادي تجمعهم على وديت ايمان. ما صراحة ما دايرينش صدقه، ما معيطينش لا على ناس لا على حتى شي واحد، نقص واسيم لا على ناس لا على حتى شي واحد. ما بغيت دير واحد الصدقة هبطي الناس لتحت. غادي نديو دوك صحاب الشانطيات مساكن والجامع والدراري الصغار، صافي هادشي اللي كاين. وتبعونا يتبعكم الخير. ما كصاحبتي ما اختي خليني ناكل، انا كاين اللي جايباه، تكوني جايباه عاد حبسيني من الماكلة. واخا ما كنتش باغا ناكل. تقولوا الشانطي هادشي ما يوجد حتى للثاني، هما كيمشيو صافي سالاو مشاو للخدمة. دغيا غنوجد دغيا دغيا غنوجدو دغيا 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 دغيا. حمص نديرو في كوكوط. حطي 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 خضرة دغيا هاي ديالك. وفطروا نوض للشغل. عطينا المتبعين ديالك السلام. انا جمعتها اللي جالسة مجبده. السلام عليكم المتبعين ديالي، كي دايرين؟ لاباس؟ كي داير مع الصحيحة؟ لاباس عليكم؟ نهار جديد وفيديو جديد، تبعونا الله يتبعكم الخير والربح والتيسير ان شاء الله. شفت كنتي استعمرتي الدار ديال امي. وخففي خففي شوية خففي. انا اللي قال لي شي هضره كنتقلق. هاكا كتقلقي؟ والله سيري انا قلت دابا franchement. وتابعونا المتبعين ديالنا، هزوا دعواتكم. اتاي ديالي يشافينا. ولا فاطمة الله يرحمك الوالدين. الله يشافينا ويعافينا. الزرع عندها شي خوات من جهة ودابا لو كان بقاو نحركوا حنا اللسان ديالها تقول لك لا، ولكن ما كدير هذيك. قال لي با كتغوتي ملي حنا نبقاو نديرو كتبقاي تنوضي لينا تبقاي تقولنا سكتوا. تمزرع دوها ناري بحال اللي كتمرضيها. دابا حنا كناكل خوفان. عندي مرض، عندي مرض انايا ما عرفتش هذا المرض ما بغاش يتحيد مني من الصغر. عقلتي؟ ما عرفتش يعني. كنتي انا نديرها غنضرب لك راسك مع الحيط. ايوا انتم معنا حنا غادي نطلعوا. بوسيني بوسيني نبداو ان شاء الله. ندير جوج، واحد عندي واحد عند امي. من هاد النضاضه عندك تماره. دواسين اجي عندي ماما جبوت تماره. ايوا ما كاينش اللي كيقرب هذيك التماره. حنا ضربنا تماره انا وباك ساكن والله. الصراحة ديالك لا صاك يا با. يلا انتم معنا. هاك بغات تخشي يديها. لا خوي لي هنا نشرب. المهم بزاف الناس كيقول لنا كتعجبنا الجماعة ديالكم اللي كتكونوا مجموعين على طبله وحده. شنو تقولوا لهم الوالدة؟ شي نهار غادي نبقاو نتعاودوا معاكم، يكونوا بنياتي كاملين ونتعاودوا. عارفين غير مع المشاكل دابا دابا مع شنو نقول لكم. قال لك ايمان كي ولات واش شوية شوية، اللهم لك الحمد. من وجهها بدا عاد تقشر، تحيد لها داك الدجاج. تحيد لها والله جبدات لها الدجاجة من هنا. دجاجه؟ ولا دجاجه؟ دجاجه دجاجه ياك. قال دجاجه. قلتي دجاجه. قلتي دجاجه. انت دار ضربك على اللحم هاوش على اللحومات وعلى الدجاج وعلى الفروج. والله الا قلت لها قلنا لينا ما عندي. والناس كلشي كيلقاني كلشي عارف. هما كيبغيونا الناس بزاف سبحان الله. شكرا يا ربي الله يخليهم لينا والله يحفظهم لينا يا ربي يسهل عليهم ويقويكم علينا ويحفظكم. الحمد لله هذا حب. المهم هذيك اللي مع اللي حدا خديجة سميه مالها؟ وداد. المهم وداد عاد لقاتني مسكينه. قلت لها باقي نمشي. مرحبا بها والحمد لله على هذا الحب اللي كيحبونا الناس. الله يخليكم لينا وشكرا لكم بزاف على الدعوة ديالكم لينا. شتي القلب الا كان عندك قلب ابيض عرفتي علاش امي حنا قلبك زوين حنا كنشاركوا معاك كلشي. كيبغيوك القلب ديال. شوف دابا الدري الصغير، شتي الدري الصغير انا كيجيو عندي الدراري الصغار يبوسوني. وانا قلتها البارح بطل داري سامية سامية تابعيني الدراري. خلينا نكمل. شي مرشي الله يرحمكم الوالدين. شتي بابا كنغوتو. لا كان قلبك زوين راه كيتبعوك الوليدات الصغار كيبقاو يتهبشوا. راه حنا بحال هذوك المتبعين ديالنا باغييننا قلبنا ابيض. الله يسهل عليهم. الله يسهل عليكم. الله يخليكم لينا داخل المغرب وخارج المغرب. والله يحفظكم لينا لا نتوما لا وليداتكم لا عائلتكم. عرفتي انا درت انستغرام جديد ما شاء الله 100 K شحال دخلوا عندي وكيهضروا معايا وكي سبحان الله شحال من واحد. ام الزهرة قالت لي عمي شد البنت، هي تشد البنت وانا نوض بقى طالعه غير انا وياك كندير في داري ونوض نتقعد. واش شي حمقى تجي بارزة تجي بارزة تجي بارزة كل حارة وخفيفة. انا نعاون امي انا غنطلع للسطح، غنطلع للسطح. استعمرت لينا الدار سامية. لا حول ولا قوة هادو الا فيك بالله. الناس ما غيعجبهمش الحال. خليتك الناس غالو ديالك. كيبغيوني. علاش غيدوروا فيا؟ حيت شنو تقولي في هاد الهضرة؟ سير اختي ديري شي حل. ماشي سوقك انت، حلينا دايرة انت، اش ضرك؟ خلينا لك غالو ديو. شنو هاد l'audio عاوتاني؟ والله والله. يا ويلي يا ويلي يا ويلي يا ويلي. حدي حتى نكذب عليكم، كنت كنقول لكم الباك كنتنز عليكم. حدي حتى الثامنة. شنو ولدي يا وناري؟ المتبعين الحقيقيين. انا عندي الحقيقة في الدقيقة، خليها يعني. وانا اقول لهم انا ما شنو؟ نكذبش انا على طبيعتي. وانا فاطمة الخامس. لا فاطمة خامس كنت عندها bac، niveau bac. حق لا اله الا الله. خلي تقولي عندي بيت الاول. قسما بالله عليها الله niveau bac. وحق لا اله. الا قدمي لنا راسك بالفرنسي. Comment tu t'appelles؟ Je m'appelle فاطمة الزهراء، بلا ما نقول كنيتي. What's your name؟ وش يا بات؟ What's your name ب l'anglais؟ ويتي يا بات. عربه. يلا سكسو يلا شي ما ويتي يا بيت. ويتي يا بات اغابا. ولي تي غيتي. هذيك غيتي هذيك غيتي كما غيتي. انا شوية عندي شوية مع حنا راه شوفوا على طبيعتنا ما تنعرفوش ننافقوا. انا عندي مع شوية l'anglais وشوية كيكة الفرنسي. My name is فدو. انا كنت كنجي في المدرسة البنات، ماشي انا الاولى. انت الثالثة. كنجي انا الاخرى. لا بالابتدائي كنت كنجي انا الاولى صراحة. شاركت تجينا الاولى. طلعنا الابتدائي دخلتنا اعدادي. دخلتنا التحراميات من نجيو حنا الاخرين. انا بيت 9 راه جبت 4 5. قولي بحال تكوني كتقرا بيت النهار الاول انا فاش يلا شرمني با مزيان. لا فاش يلا مي جات عندنا كنا كنقراو في الجبل. لكن مي شحال جبتي؟ مثالي واحد. صومي شحال جبتي؟ جوج. كانت كتسناني قالت لي المراة الكبيرة غتكون جايبه بعدا شي 5 ولا 6. 3. قلت لها 3. قلت لها جبت امي 3. قالت ويا معاك كانت امي كتدير واحد تيونايا. ايوا قالت لنا نزيدو لباباكم. ويلي واحد جوج في النتيجة. في النتيجة صاحبتي 1 2 3. هذه واحد لا هذه. اله الا الله. واخا تكوني انت كنتي في غيبوبة. عرفت شحال مكلخه انا. مكلخه 3. ديري عمر شي واحد في النتيجة. وليت انا ما عمرني شفت واحد. واش عندي شي واحد لا سميه؟ وانت اللي جبتي واحد. جوج بعدا. واحد. وحق الله يجا واحد. عرفتي كنا فرحانين بالكتوبه، عقلنا غير في الكتوبه. جابتنا امي لهنايا شرملاتنا تشرميل تشرميل تشرميل. ناري على اول مرة غنسمعها عند سامية. جايبه واحد. الله يعطيك الدل يا المدلوله. سيري بعدا تزيدي ليها زوينة وجيبي بعدا عشان هي الكبيرة. وانا بعدا جايبه 3. سيري شله غادي تقعدي انت الكبيرة حمري لنا الوجه. المهم بعدا حنا انا وسميه جبنا 1 2. اما انت المهم انا بعدا قربشت. ها 1 2 3 انتوما 1. انا بعدا قربشت شوية. سيري امي دخلت عند الاستاذ قالت لهم هادو علاش جايبين 1 2 3. دخلت عند امي. انا قال لي على وديت الشغب. ولكن كنت انا حيت انا كانت الدورة على 3 الدورات، الدورة الاولى والثانية والثالثة. الدورة الاولى جبت 7 والدوره الثانية جبت 6 والدوره الثالثة جبت 3. سقطنا الاستاذ حيت كنت مشاغبه. كندور على 3 المرات. حيت كنت كندخل الدراري من اقسم، كانوا عندنا 2 اقسام، واحد مقابل مع قسم وعاد الدروج هكا. كنشد الدراري اللي في القسم ديال الاستاذ ندخل القسم ديال العربية من الفرنسي، العربية من العربية الفرنسي. ايوا وسميتو شدوا معايا الزكار. صافي وانا نجيب 3. هذه جابت 1. علاش جبتي سامية 1؟ واش كنتي في شي سبيطار ولا كنتي كتدخلي ولا شنو؟ كنت كندخل العقل المكلخ. اش غادي نديرو؟ كنا يلا بيت الثاني. بيت الثاني. بيت الثاني. لا نتوما بيت الاول، انا اللي بيت الثاني. بيت الاول الثاني. هادو بيت الاول. خرجتنا امي غدا ردتنا. خرجاتهم ملي جابوا 1 2 خرجتهم، وانا بقيت في جبل رايسي. جبت 3. جبت 3 ومن تما درت النفس وليت كنجي انا الاولى الصراحة اقسم بالله. من بيت الثاني، الثالث، الرابع، الخامس، السادس كنت كنمسح السبوره ونمشي نجيب الاستاذة الماء. كنا كنتسابقوا اللي تسخر ويمسح السبوره. دابا انا تسخرنا استاذه كاع ما نتسخر. والله ما تسخر ليها. ما نتسخر دابا قسما بالله ما نتسخر ليها. اول مرة في حياتي حضيت وخليتهم يديروا الشغل. انا جاية كاع السميات قالت لي جات عندي وحق لا الا جات عندي كاين واحد دير صباح حتى شي واحد. انا كنت كنحماق على الاستاذة تسخرني من قسم لقسم. وداك القسم دابا حاليا تسخر هذاك القسم خاصني نشد طاكسي ما نمشيش على رجلي. انا كانوا كيقول لنا واحد القسم اللي عند راسك كبير وكتسخرك لواحد القسم اللي عند الاستاذ. تحية للاساتذه ديالنا كاملين. وحده اللي ما نسمحش لها اللي شدتني حملت ليا واخا درت لي رجلي في السطل ديال الماء بارد وعطاتني العصا. انا ما سمحتش لهم كاملين اقسم بالله العلي العظيم. اقسم بالله نتنقل دري حدايا. دري حدايا اصلا دري اللي حدا سمعي دري اللي حدايا كسول وانا كسوله. نتنقل سميتو وكنيتو. نجا تفرق الوراقي لقات السمية والكنية 2 ورقات. والله تحملنيش نعاود عليها. بلاتي تعرفي انا ما نسمحش واحد الاستاذة بغيت ربي ياخذ فيها الحق في الدنيا والاخرة. امين. عطاها. سو شنو دارت لسميه؟ قالت لها بحال الطيارة شدينا من يديها ورجليها وكيضربوها كضربها ها وانا كنشوف صغيرة كتقرا معايا. فين كضربها؟ كرشه دارت لها الطيارة هكا وجات كضربها ضربها ضربها ضربها. ما عرفتش تنسى ليا هادي سميتها استاذه منيا. اش من استاذه كنتي استاذه وكنتي كتعاملي مع تلاميذك زوين، الله ياخذ فيك الحق. حتى واحد الاستاذة سميتها حفيظة الله يعطيها الموت ان شاء الله. سميتها حفيظة مسكينه كتغوت وكتضربها ضربها ضرب وانا صغيرة كنشوف فيها. كنت دابا كنت حاميتو عليها. كنت دابا كنت ماشي زعما كنت دابا غنمشي نديكلاري بها، انا ما نتحمل عليها ما والو انايا يعني ما نعاديهاش، ولكن نمشي نديكلاري بها نيشان. كذبش عليك خوتي. الا بغيتو بحال هاد القصص ديال المغامرات، الا بغيتو بحال هاد المغامرات قلنا نعاود لكم ما يتعاود ياك سامية، كاين ما يتعاود. السلام عليكم، نتلاقاو في فيديو جديد ونهار جديد. مع سلامه.